حبيباتي السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله احوالكم تكون مزيانه يا ربي. اليوم جبت لكم واحد الكيكه زويونه، الكيكه المخمليه. هاد الكيكه ما فيهاش المقادير بزاف وزوينه بزاف. كنحتاجو فيها 4 ديال البيضات، جبانيه ديال الفورس، كاس ونص ديال السنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب ديجا حنا دايرين فيه معلقه ديال الخل، كنكونوا دايرينها فيه قبل بشي 10 دقائق بحال هكايا. عندنا 4 ديال الخمارات، عندنا 2 ديال الفاني، عندنا 2 ديال الساشي ديال الكاكاو، عندنا 2 معالق ديال الزبده، عندنا قبيصه ديال الملحه ومعلقه صغيره ديال بيكربونات الصودا، 3 المعالق ديال السكر الكلاصي، فروماج وكريم شونتيي والملون. هاد الكيكه كتبغي تكون حمراء. بمناسبه عيد الحب نديروا لكم كيكه حميمره وزويونه، وان شاء الله يا ربي تجربوها وتتبعوا معايا الخطوات. سهله بزاف. هانتوما غادي نبداو بالخطوه الاولى. اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي نغربلو هذاك الدقيق ديالنا، ديك الجبانيه ديال الفورس. كيف ما كنقول لكم ديما، الجبانيه ديال الفورس هذيك على حسب الدقيق اللي عندكم، واش ثقيل ولا خفيف، واش كيخففها ولا كيتقلها. غادي تزيدوا نتوما جاتكم خفيفه بزاف، مي بيان سور غادي نزيدوا شي شويه. درنا الفورس، غنديروا معاه الكاكاو، 2 ساشيات ديال الكاكاو، نديروا كاع النواشف بوحدهم، نغربلوهم مزيان. واخا انا الفورصه تيكون ديجا عندي مغربل، مثلا نخبيه حتى كنغربلو كامل. ساشي ديال الفاني والخمارات ديالنا، كلشي تغربل. وعندنا معلقه صغيره ديال الملحه، شو كيكه، معلقه صغيره ديال بيكربونات الصودا، معلقه صغيره. صافي كنغربلوهم وكنخليوهم على جانب، خصهم يتغربلوا مزيان. ها هو الخليط ديالنا واجد. ندوزو دابا ليطاب الثانيه. اول حاجه كنبداو بها هي الزبده. كناخذوا الزبده ديالنا، كتكون على حراره المطبخ، يعني ما قاصحاش. كنديروا مع داك الكاس ونص ديال السنيده وكنخدموهم مزيان. نديرهم بالباتور. درنا الزبده والسنيده طربناهم مزيان، غادي نبداو نزيدو البيض بالوحده نديروهم نطربوها. نزيدو الثانيه ونبقاو هكا تنكملوهم ب4. بغيتي نقول لكم في هذه المرحله خاصو يتخدم هادشي بشويه. هذه هي اللي غادي تطلع لينا الكيكه النوبه الاولى. خاصها تخدم كيف ما درت لكم بالحاجه وبالبيضه حتى كنساليو وانتم غادي تكملوا معايا. قلبنا البيض مزيان، غادي نزيدو كاس ديال الزيت ديالنا، حتى هو نطربوه شي شويه. ومن بعد غادي نزيدو داك الكاس ديال الحليب اللي درنا معاه معلقه ديال الخل، صافي ونطربوه حتى هو ايا. من بعد غادي نديرو داك الخليط ديالنا ديال الدقيق وديال الكاكاو هكايا. غادي نبداو نزيدو بشويه حتى نشوفوا الكيكه ديالنا ولا القوام ديالها هو هذاك. ها هي الكيكه ديالنا من بعد خلطنا. نوريكم كيف خاصها تكون هكايا، ما تكونش خفيفه وما تكونش قاصحه بزاف. انا ديك الجبانيه زدت عليها تقريبا نص جبانيه باش جاتني. ودابا غادي نديرو الملون ديالنا، تقريبا معلقه صغيره حتى تحمر لينا، صافي ونخلطوها. الكيكه ديالنا من بعد ما درنا ليها ملون شفتها كي كتولي هكايا. كناخذوا المول ديالنا، ها هو هي. دير ليه شويه الزبده وشويه ديال الدقيق، انا فرشت ليه من تحت ورق الزبده صافي. وكنخويوها، كندخلوها على درجه الحراره ديال الفران 180، كنخليوها 40 دقيقه. كيكون الفران ديجا مسخن قبل، خاصو ضروري يكون ديجا مسخن قبل.
وانتم غادي تشوفوا معنا ملي غادي نخرجوها كيف دايره. وهي الكيك ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران، شفتوا هكايا. قبل ما نخرجوها من الفران كنخليوها 10 دقائق تبقى في الفران، ولكن قبل ضروري كتخشيو فيها موس ولا كيردو هكايا باش تشوفوها واش طابت من الداخل ولا لا. قلت لكم وكتخليوها 10 دقائق في الفران، ومن بعد كتخرجوها كتخليوها حتى كتبرد عاد باش نحيدوها من المول ديالها، وعاد باش غادي نقطعوها واحد جوج، وهاد الطبقه هي الثالثه غادي نقطعوها تقريبا على 3. ودابا غادي ندوزو لاكريم ديالنا اللي غادي نصاوبوها بها، وانتم غتشوفوا معنا. ندوزو الكريمه ديالنا، كناخدو الفرomاج ها هو هي، كنديروه مع السكر كلاصي، هادوك 3 المعالق ديال السكر كلاصي ديالنا، ومع فاني وحده. كنطربوهم هما اول حاجه تيتخلطوا مزيان يوليو بحال الكريمه عندنا. نديرهم بالباطور بيان سور. من بعد ما خلطنا الفرomاج ديالنا مع السكر كلاصي والفاني، دابا غادي ناخدو الكريم شونتي ديالنا وغادي نطلعوها مزيان بالباطور. هذه نصيحه غنبقى نقولها لكم ديما، خاصها تكون بارده. الا ما كانتش بارده ما غاداش تطلع لكم. ملي غنطلعوها غادي نبقاو نزيدو في هذاك الفرomاج شويه بعد ما الكريم شونتي ها هي كيف طلعت لينا. قلت لكم النصيحه غير ديروها بارده، لان ما كانش بارده ما طلعش لكم. ناخذوا داك الفرomاج نبقاو نزيدو بشويه ونخلطوا حتى نساليو. قطعنا الكيكه ديالنا على 3 كيف ما قلت لكم، وطلعنا لا كريم ديالنا. غادي نهزو نديرها هنايا في الوسط. غادي ندير طبقه شويه تكون غليظه ما تكونش رقيقه صافي. نبقاو ندير في طبقات. ملي نعمر هذه ندير النص اللي قطعنا وندير عاوتاني. ملي درنا هذيك الطبقه فيها لا كريم زدنا فوق منها طبقه ثانيه حتى هي غادي نعمروها بلا كريم ديالنا. حتى هي نديرو طبقه قد هذه اللي درنا الوسط، ما صغيوراش ما كبيراش، صافي بحال هكا بشويه حتى نساليو. ملي غتبقى لينا لا كريم غنديروها حتى من الجناب بحال هكايا، نعمروها كلها بلا كريم. من بعد ما درنا لا كريم الكيكه كامله، هذيك الطبقه اللي قلت لكم الثالثه الفوقانيه هي اللي خديتها ودرت منها شكل قليبات هما هادو، واللي بقى فرتتو درتو في الجناب بحال هكايا. كنتمنى انها تعجبكم هذه الكيكه وتجربوها لانها زوينه بزاف، وان شاء الله تبارطاجيوها وتدعمونا وتخليو لي كومونتير ولا لايك. وشكرا.